أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم خلاد ودخل معه الوجه الأول إلى خلاف يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وراش وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم سبت خلاف وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون ثم بقية أوجه وراش 4-6 harokat badal wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun qasmusfilah fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma attakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thummal maki idhar thumma attakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun matus sukun wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma attakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma hafaz idhar
ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم علي وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وراش فتحة تقليل وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون حمزة وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون قصر البصري وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون سوسي من بعد ذلك لعلكم تشكرون قصر الصلة ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وراش وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون سقط خلاف وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون Shadaqallahul azim. Iku napa musane mboten diwaca imalah napa taklil karena niku diwasalne kalian al-ta'rif. Jadi musal kitaba kaisa diwaca musil kitaba. Jadi diwacane fathah kabeh. Semua imam dibaca fathah, tidak bisa dibaca taklil ataupun imalah.